قيمة الإنسان عند الله عز وجل بالدعاء. فعلا الإنسان لازم يراجع نفسه كثيرا. حالة الدعاء ايش كثر تشكل من يومه؟ هذا اليوم اللي 24 ساعة ايش كثر يرفع ايده إلى الله عز وجل ويدعو؟ مرة واحد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لنا وتب علينا، دعاء. بس الإنسان المؤمن لازم يتوجه لمن يتكلم مع الله سبحانه وتعالى. هو ما قاعد يتكلم مع شخصية عادية، ما قاعد يتكلم مع أحد، قاعد يتكلم مع رب العالمين. ذلك الرب اللي قبل مليارات السنين يدري كل واحد فينا بهاللحظة ايش راح نقول. كل شيء حاضر عند الله سبحانه وتعالى. شنو هالعلم اللي عند الله سبحانه وتعالى اللي يعرف تفصيل كل لحظة، كل ثانية، كل جزء من الثانية، ايش راح يصير في هذا التاريخ البشري كله. لو شيء يسقط هني، نبات يطلع هني، أكل فلان ياكل الساعة الفلانية، الشغلة الفلانية، كل البشرية من ملايين السنين الله عز وجل يدري بش قاعد يسوون بالضبط. على أي حال، قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. هذه حالة الدعاء حالة وايد مهمة، تكون لازمة للإنسان المؤمن. من الأخطاء الكبيرة أن احنا نعرف الله عز وجل وقت المصيبة، وهذا من سوء الأدب ومن سوء المعرفة مع الله عز وجل.